اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناة تعليم الحفاره. الاخوان في هذا الفيديو الاخوان غنشرحوا كيفاش نجبدوا les points اللي على برا. هذا ديال la cape، ال tracé هذه ديال la cape الاخوان، ها هي. Normalement خص يكونوا تكون واحد ال tracé اخرى هنا ولا هنا ولا، المهم 4 متر ولا 5 متر ولا على حسب داكشي اللي عندك في الغرق هو اللي غيجيب لك ال tracé هذه اللي على برا. كاينين شي طرق الاخوان، ثلاثة الطرق اللي خصك باش انك تجبد هاد ال point هذا، هاد ال tracé هذه، باش انك تراسي ملي طيح التراب كلشي ناضي. هاد البلاصة هذه خصك تجبد فيها النقطة باش انك تراسي على برا، حيت هذا ديال la cape يعني خصنا نطراسيو واحدة اخرى هنا وواحدة اخرى هنا. ال tracé هذه غنجبد لكم في بورقه وستيلو، نشرح لكم بورقه وستيلو الاخوان الطرق اللي انا شخصيا استعملتهم. ها انتم الاخوان هادو هما الطراسيات ديالنا، هذه هي اللي كنسميوها ال tracé ديال la cape، هي هذه اللي لداخل، وهذه ال tracé ديال برا كما شفتوا في الفيديو. راه ال tracé ديال الداخل هي كنطراسيوها ملي كنلوحو التراب، هذه ديال برا كتمشي، يعني كنردموها في حالة ما درنا الكصبات كبار في القناة هنا وهنا وهنا، وكنحاولوا ما امكن اننا نخليوهم ما نردموهمش دوك الكصبات. فشي مرات ال topographe كيدي يحط لك الكصبات هكا وكيعطيك مثلا متر ونص ولا 2 متر، وكيدير لك سلاك ولا شي خيط هكا ما تفوتوش، يعني ملي تطيح تراب طيحوا على هذا ال niveau. وهذا الاخوان راه كيشكل واحد المشكل اللي topographe كيعطي مثلا في العرض ديال الاخر من هنا فوق التراب، ملي كطيح انت تراب كيعطيك مثلا 3 متر، هو كيضرب الحساب شحال غتخرج ديال التراب هنا، عنده داكشي كيضرب الحساب شحال غتخرج هنا، وكيضرب لك الحساب ديال 3 متر. هو ما كيضربش الحساب انك الا زدتي شوية في الحيط هذا مثلا ولا زدتي شوية في هذا غينقص لك في هذا، ما ضربش الحساب هو هكا. وما ضربش الحساب الاخوان ان عندك الماكينة مثلا فيها 3 متر ولا 3 وشوية، 3 متر وشوية، و la flèche عندك قصيرة ما كيوصلش للحد، يعني خصو يخرج شوية، خصك تخلي واحد 50 سنتيم بين ال tracé والشني باش يلا la flèche يوصل لك لفوق ال tracé. ما كيضربش هو هذا الحساب هذا، يعني شحال من واحد انا شي 4 ولا اكثر وما كيسولوني على هذا المشكل هذا، ان الكصبه اللي كيخلي لهم تما قال لك كيخلي لنا الكصبه ملي كنديروا على النيشان كنلقاو الاخر ما كاينش، ال remblai ما كافيناش. ما ضربش هو الحساب ديال ال pneu مثلا خصها تكبر ال remblai باش يلا الدور هي في القنت، وما كيضربش الحساب ديال هادشي، كيضرب الحساب انه غنخرجوا هنا غيعطينا 3 متر في ال remblai. السلام عليكم. الحل الوحيد ديال هادشي هو انك مثلا كتخلي الباب هنا ولا هنا. باش ما نطولوش الاخوان الفيديو، الرابط ديال التكملة ديال هذا الفيديو هذا غتلقاوه الفوق في العنوان الاخوان. تحية لكم.